الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله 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 أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله مبلغ الراجي فوق مأموله
ومعطي السائل زيادة على مسؤوله، المنان على التائب بصفحه وقبوله. الحمد لله حمدا لا ينقضي أولاه ولا ينفد أخرى. الحمد لله الذي زينت بحمده الأفواه وخضعت لعظمته الجباه. الحمد لله حمدا يزكو جديده ولا يحصى عديده. الحمد لله وما نقضي بالحمد حقا، والشكر لله ولم يزل للشكر مستحقا. الحمد لله المالك للرقاب كلها رقا، كون الأشياء وأحكمها خلقا، وفتق السماء والأرض وكانتا رتقا، وقسم العباد فأسعد وأشقى. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا. الحمد لله حمدا دائما لا ينفد أبدا. الحمد لله حمدا لا ينتهي مددا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله خالق كل موجود ومفيض الخير والجود على كل قاص من خلقه ودان. الحمد لله على ما أسال من وابل الآلاء، وأزال من وبيل اللهواء، وأسبل من جميل الغطاء، وأمال علينا من كفيل الإحسان. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله المتوحد بالألوهية والبقاء والعز والكبرياء، وسبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الجبار الذي لا يرام، العزيز الذي لا يضام، القيوم الذي لا ينام، ما قام مخلوق بحقه، المولي بفضله على جميع خلقه. سبحان من خضعت له الرقاب، سبحان من ذلت لجبروته الصعاب، سبحان من لانت لقدرته الشدائد الصلاب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وصدق الله ذو العظمة والجلال، صدق الله الكبير المتعال، صدق من تقدس عن الأشباه والأمثال وجل عن الفناء والزوال. صدق من لم يزل جليلا، صدق من حسبنا به كفيلا، ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. وصلى الله وسلم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد، عبد الله ورسوله ونبيه وصفيه ووليه ونجيه ورضيه وخيرته من خلقه. اللهم صل على نبينا محمد الذي أرشدنا إليك ودلنا عليك وهدانا إليك. نشهد بين يديك أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل على نبينا محمد ما تحركت الألسن والشفاه
اللهم صل عليه من فلق صبح وأشرق ضياء. اللهم صل على نبينا محمد أشرف الورى وأعلى البرية جاها. اللهم صل عليه صلاة لا تتناهى. اللهم صل عليه صلاة يعم الكون سناها وطيب شذاها. اللهم صل عليه وعلى آله وذريته وأزواجه الطاهرات وصحابته الأنجم الزاهرات صلوات دائمات زاكيات باقيات متضاعفات إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة. اللهم لك الحمد على تتابع إحسانك وترادف امتنانك، ولك الحمد على ما يسرته من صيام رمضان وقيامه وتلاوة كتابك العزيز الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه، وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأنا فاتبع قرآنا أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات الخلود. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اهدنا لأخلاق القرآن. اللهم أدبنا بأدب القرآن. اللهم ارزقنا بركة القرآن وهدى القرآن ونور القرآن وفهم القرآن وأغننا بالقرآن واكفنا بالقرآن واشفنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن واجمعنا بالقرآن وارفعنا بالقرآن وانفعنا بالقرآن ونور بصائرنا وأبصارنا بالقرآن يا كريم يا منان. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا
ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم ألبسنا به الحلل، اللهم أسبغ علينا به النعم، اللهم أسبغ علينا به النعم وألبسنا به الحلل وأسبغ علينا به النعم وادفع عنا به النقم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند البلاء من الصابرين وعند النعماء من الشاكرين. ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين. اللهم لا تجعل القرآن بنا ماحلا ولا الصراط بنا زائلا ولا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عنا معرضا ولا موليا، واجعله لنا شافعا مشفعا وأوردنا حوضه وأوردنا حوضه وأوردنا حوضه واسقنا من كأسه مشربا هنيا سائرا ربيا لا نظمأ بعده أبدا. لا إله إلا أنت تفعل ما تشاء وتحكم ما تريد. لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء والعبيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك ربنا ما عبدناك حق عبادتك ولا قدرناك حق قدرك ولا شكرناك حق شكرك. أمرتنا فلم نأتمر ونهيتنا فلم ننزجر ووعظتنا فلم نعتبر. اللهم لا عذر لنا من ذنب فنعتذر ولكننا أهل ذنب فنستغفر، أهل ذنب فنستغفر، أهل ذنب فنستغفر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها علانيتها وسرها. اللهم اغفر لنا خطيئاتنا وجهلنا وإسرافنا في أمرنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأراف من ملك وأنصر من ابتغي وأجود من سئل وأكرم من أعطى. أنت الواحد لا شريك لك، أنت الملك لا ند لك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر وتعصى فتغفر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا عظيم العفو، يا واسع المغفرة، يا واسع المغفرة، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى،
يا منتهى كل شكوى، يا ربنا يا خالقنا يا سيدنا يا مولانا يا غاية رغبتنا، نسألك يا الله، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا من النار. يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار. اللهم كما جمعتنا في مسجد حبيبك وخليلك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، فاجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة، فاجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة، فاجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم اجمعنا في الجنة بحبيبنا محمد، اللهم اجمعنا في الجنة بحبيبنا محمد وآل حبيبنا محمد وأصحاب حبيبنا محمد وأتباع حبيبنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج، والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب، وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. يا قاضي الأمور، يا قاضي الأمور، يا شافي الصدور، نسألك كما تجير بين البحور أن تجيرنا من عذاب السعير ومن دعوة الثبور ومن فتنة القبور. يا عزيز يا غفور، اللهم ذا الأمر الرشيد والحبل الشديد، نسألك الأمن يوم الوعيد، نسألك الجنة يوم الخلود. يا رحيم يا ودود، اللهم اجعل قبورنا بعد فراق الدنيا من خير منازلنا، وامسح فيها ضيق ملاحدنا، وارحم في موقف العرض عليك ذل مقامنا، وثبت على الصراط أقدامنا، ونجنا من كرب يوم القيامة، وبيض وجوهنا، وبيض وجوهنا، وبيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. أسلمنا نفوسنا إليك، أسلمنا نفوسنا إليك، ووجهنا وجوهنا إليك، وفوضنا أمورنا إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أشررنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة. نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا يا رب العالمين. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تهدي بها قلوبنا، وتجمع بها شملنا، وتلم بها شعثنا، وتحفظ بها غائبنا، وترفع بها شاهدنا، وتصلح بها أعمالنا، وتزكي بها نفوسنا، وتصلح بها بيوتنا وأسرنا، وتعصمنا بها من مضلات الفتن، وننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا غما إلا كشفته، ولا خوفا إلا أزلته، ولا ولدا إلا أصلحته،
ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا محروما إلا أعطيته، ولا فقيرا إلا جبرته، ولا فقيرا إلا جبرته، ولا مشردا إلا آويته، ولا حاسدا إلا خيبته، ولا عدوا للإسلام إلا خذلته، ولا عدوا للكتاب والسنة إلا قصمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا شابا إلا هديته ووفقته وأسعدته ورزقته يا رب العالمين، ولا فتاة إلا أسعدتها وسترتها وحفظتها ووفقتها ورزقتها وحققت آمالها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الغضب والرضا، والقصد في الغنى والفقر، ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء وبرد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم، نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم، والشوق إلى لقائك، والشوق إلى لقائك، والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك إيمانا نهتدي به، ونورا نقتدي به، وحلالا طيبا نكتفي به، وحلالا طيبا نكتفي به. هب لنا صحة لا تلهينا، وغنى لا يطغينا، واغننا بفضلك يا ربنا عمن أغنيته عنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وأن تغفر لنا وترحمنا، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين ولا مبدلين ولا محرفين، اقبضنا إليك غير مفتونين ولا مبدلين ولا محرفين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، والحب حب العمل الذي يبلغنا حبك يا رب العالمين. اللهم ما رزقتنا مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب، وما زويت عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب. اللهم نزه قلوبنا عن التعلق بمن دونك، اللهم نزه قلوبنا عن التعلق بمن دونك، واجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك. اللهم اجعل قلوبنا مقبلة عليك، واصرفها عما سواك إليك. نعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم، ونستغفرك مما لا نعلم، ونستغفرك مما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا، نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا. أنت الحي الذي لا يموت، والجن والإنس يموتون. اللهم ثبتنا على دينك، اللهم ثبتنا على دينك، اللهم ثبتنا على دينك، اللهم ثبتنا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، ومحوت عنه آثامه، وأصلحت قلبه فاستعد لما أمامه. اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا تولينا صيام شهرنا وقيامه على تقصير منا، اللهم إن كان في سابق علمك أن تجمعنا في مثله فبارك لنا فيه، وإن قضيت بقطع آجال
أهلنا وما يحول بيننا وبينه، فأحسن الخلافة على باقينا، وأوسع الرحمة على ماضينا، وعمنا جميعا بعفوك وغفرانك، واجعل الموعد بحبوحة جنتك ورضوانك يا رب العالمين. اللهم اجعل شهرنا شاهدا لنا يوم يقوم الأشهاد. اللهم اجعل شهرنا شاهدا لنا يوم يقوم الأشهاد. اللهم اجعله شاهدا لنا بأداء فرضك، ولا تجعلنا ممن تعب واجتهد ولم يرضك. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وعافية وحياة سعيدة يا رب العالمين. اللهم يا واسع الرحمات، اللهم يا واسع الرحمات، اللهم يا جزيل الهبات، اللهم يا عظيم الصلات، اللهم اغفر للآباء والأمهات، اللهم اغفر للآباء والأمهات، اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنهم أكرمونا فأكرمهم، اللهم إنهم أعطونا فأعطهم، اللهم إنهم غفروا لنا فاغفر لهم، اللهم إنهم تجاوزوا عنا اللهم إنهم تجاوزوا عنا فتجاوز عنهم. اللهم عاف أبدانهم، اللهم عاف أبدانهم، اللهم اشف أسقامهم، اللهم ارفع حراهم، اللهم حقق مناهم واستجب دعاهم. اللهم بارك لهم في حياتهم، واختم لهم بالصالحات من أعمالهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للأموات من الآباء والأمهات، اللهم اغفر للأموات من الآباء اللهم اغفر للأموات من الآباء والأمهات يا رب البريات. اللهم اجعل قبورهم نورا، اللهم اجعل قبورهم نورا، اللهم املأها عليهم سرورا. اللهم من كان منهم مسرورا فزده كرامة وحبورا، ومن كان منهم معذبا ملهوفا فبدل حزنه فرحا وسرورا، فبدل حزنه فرحا وسرورا يا رب العالمين. يا واحد النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، وادخلهم الجنه وقهم عذاب النار، وقهم عذاب النار، وقهم عذاب النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. يا منفس كربة كل مكروب، يا من كشف البلوى والضر عن أيوب، يا من رد برحمته يوسف على يعقوب. اللهم فك سحر المسحورين، اللهم فك سحر المسحورين، وارفع الضر عن المتضررين. نعوذ بك من النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم عليك بالسحرة المكرة الفجرة، اللهم عليك بالسحرة المكرة الفجرة، اللهم عليك بالسحرة المكرة الفجرة. اللهم إنهم آذوا عبادك وإماءك، اللهم اهتك سترهم، اللهم اهتك سترهم، اللهم اكشف أمرهم، اللهم أبطل مكرهم وسحرهم، اللهم أبطل سحرهم ومكرهم، اللهم اكفي المسلمين شرهم يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. يا إله الأولين والآخرين، يا ناصر المظلومين، يا ناصر المظلومين، يا قاهر الجبارين، يا قاصم الظالمين. طال ليل الظالمين وطال البلاء على المستضعفين من المسلمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين ناصرا ومعينا ومؤيدا وظهيرا. اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم إنهم جوعى فاطعمهم، اللهم إنهم عراة فاكسهم، اللهم إنهم
الخائفون فأمنهم يا أمان الخائفين. اللهم عليك بالطغاة المعتدين والظلمة المجرمين والمنافقين المتربصين، أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين يا رب العالمين. اللهم قطع الرجاء إلا منك، وخابت الظنون إلا فيك، وضعف الاعتماد إلا عليك. اللهم احفظ أهلنا في فلسطين، اللهم احفظ أهلنا في فلسطين، اللهم احفظ أهلنا في فلسطين. اللهم عجل نصرهم، اللهم عجل نصرهم، اللهم عجل نصرهم، اللهم اجبر كسرهم، اللهم أقل عثرتهم، اللهم أقل عثرتهم، اللهم اكشف كربتهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين والصهاينة الغادرين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم لا ترفع لهم في فلسطين راية، اللهم لا ترفع لهم في فلسطين راية، ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية يا رب العالمين. يا قوي يا عزيز يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بلادنا المملكة العربية السعودية، اللهم احفظها، اللهم احفظها بحفظك، اللهم اجعلها للحق منارا وللخير دارا وللإيمان مأرزا وقرارا. اللهم اجعلها عزيزة شامخة أبية قوية علية آمنة مستقرة إلى يوم الدين يا رب العالمين. اللهم احفظها وبلاد المسلمين من كيد الكائدين وعدوان المعتدين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين وظلم الظالمين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين، اللهم وفقه لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم احفظه بحفظك، اللهم احفظه بحفظك، واكلأه برعايتك وعنايتك، ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم واحفظ ولي عهده، اللهم وفق ولي عهده، اللهم واحفظ ولي عهده، اللهم أيده بتأييدك وسدده بتسديدك، وانفع به الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم واجزهما على ما يقدمان من خدمة الحجاج والزوار والمعتمرين ومن رعاية الحرمين الشريفين وقاصديهما، واجعل ذلك رفعة في درجاتهم وصحة في أبدانهم، واجعل ذلك في موازين حسناتهم يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين أجمعين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم رحمة على شعوبهم ورعاياهم يا رب العالمين، وألف بينهم وبين شعوبهم ورعاياهم يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ حدودنا واحفظ جنودنا واحفظ ولاة أمورنا واحفظ علماءنا واحفظ مشايخنا واحفظ معلمينا واحفظ قضاتنا. اللهم احفظ رجال أمننا واحفظ جنودنا المرابطين على حدودنا وثغورنا. اللهم احفظهم في دمائهم وأموالهم وأعراضهم وأزواجهم وأهلهم وذرياتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضاهم وداوي جرحاهم وردهم سالمين غانمين، وتقبل موتاهم في الشهداء يا رب العالمين. اللهم احفظ رجالنا ونساءنا وصغارنا وكبارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر، اللهم احفظ العاملين في خدمة الحجاج والزوار والمعتمرين والمتطوعين معهم يا رب العالمين. اللهم اقبل صيام الصائمين وقيام القائمين واعتكاف المعتكفين وصدقة المتصدقين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد على الختام، اللهم لك الحمد على الختام، ولك الحمد على التمام، ولك الحمد على الإنعام. اللهم اجعل ختمتنا هذه ختمة مباركة على من حضرها وعلى من سمعها وعلى من أمن على دعائها،
وعلى من أمن على دعائها. اللهم أنزل من بركاتها على أهل الدور في دورهم، وعلى أهل الثغور في ثغورهم، وعلى أهل القصور في قصورهم، وعلى أهل القبور في قبورهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المعقود. اللهم صل على نبينا محمد ما أزهرت النجوم. اللهم صل على نبينا محمد ما تلاحمت الغيوم. اللهم صل على نبينا محمد يا حي يا قيوم. اللهم صل عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل عليه ما تعاقب الليل والنهار. اللهم صل عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار المهاجرين منهم والأنصار، وعنا معهم بمنك وجودك وإحسانك يا عزيز يا غفار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.